يلا حلوين معايا. ايوه حبايبي نعم حبايبي نعم الحلوين قاعدين ازاي؟ كده اهو. النهارده هناخد اصوات الحروف كامله يا مس. ايوه طب يلا نصحصح مع بعض. ايوه روح منور يا مس. يلا معانا. صوت لتر ايه؟ صوت لتر بي. صوت لتر سي. صوت لتر دي. صوت لتر اي. صوت لتر اف. صوت لتر اف. صوت لتر جي. برافو. صوت لتر اتش. صوت لتر اي. صوت لتر جي. جا. برافو. صوت لتر كي. صوت لتر ال. صوت لتر ام. صوت لتر ان. صوت لتر او. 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 صوت لتر او. صوت لتر بي. صوت لتر كيو. كوا. كوا. صوت لتر ار. صوت لتر ار. صوت لتر اس. تاني. صوت لتر اس. صوت لتر تي. تا. صوت لتر تي. صوت لتر يو. لا مش و. صوت لتر يو. برافو. صوت لتر في. مش فا. صوت لتر في. برافو. صوت لتر دبليو. صوت لتر دبليو. صوت لتر دبليو. و. برافو. صوت لتر اكس. صوت لتر اكس. تمام. صوت لتر يو. لا مش يو. دي يو. واي. صوت لتر واي. لا مش و. يا. يا. صوت لتر زد. صوت لتر زد. زي كده. صوت لتر زد. ظهر نور يا ناس. يلا معانا. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. ظهر لورا. شاطر جدا يعني.